لمستخدمي طائرة الدرون DJI ميني 4 برو. هذه أنواع الميموري كارد المتوافقة مع الطائرة للحصول على أفضل تصوير سلس وبدون أي مشاكل أو تقطعات. الشركة وضعت قائمة بالأنواع المفضلة والمتوافقة مع ميني 4 برو، وذلك في صفحتها على موقع الشركة على العنوان الظاهر لكم على الشاشة. هذه هي قائمة أنواع بطاقات الداخل كما يظهر لكم، وهي ماركات مختلفة وبسعات مختلفة أيضا، ويمكن شرائها من المتجر ضمن ملحقات ميني 4 برو.